خاوتي وصلنا لهنايا، حبينا نديرو pause خفيف ظريف. الحاجة الاولانية اللي راح نديرها نحي ال basket ونلبس هذه السبرتشيخه. وكاينه حاجة خاوتي، هذه السبرتشيخه هذه في العالم، اسمحوا لي، في العالم كاع يلبسوها بلا تقاشير، غير les Allemands اللي يلبسوها بالتقاشير لانها حاشاكم تعرق. المهم نلبسو هذه هكذا، اللي يشوفني تبان كافي بصح الله غالب، هذه هي هكذا باش نرتاح ونروحوا دوكا بعد الفاصل سنواصل. قعدوا معايا.